اني الحمد لله. تبكي على امها، تبكي على امها. غير هي هادشي راه بدا كيطلع في الراس، هادشي بدا كيحماض ديالكم نتوما. حتى الماتشات ديالنا مع فرنسا عادي تموا جايين وتاخذوا قرارات وكتدخلونا في داك التكرغاليت ديال المؤامرة والماتش مبيوع. وسبحان الله كاع المدربين كيجيو حتى الماتش ديال فرنسا، حتى الماتش ديال فرنسا عاد تيبان لك غير التشكيلة وغير هادي. خوت عادي، خسرنا مع احسن فرقه في المونديال، داخلين نتفرجوا فيهم كيلعبوا كره، لعبنا خايفين، ما فرضناش اللعب ديالنا، ما فرضناش الشخصية ديالنا. ما عندك ما دير، ماركين علينا جوج بيوت وما كتشوفش انه كنديروا محاولات ولا فرص. هادشي اللي عطا الله، الحمد لله، وديما مغرب. كنتفرج مع مالين الدار وكل مرة كيقولوا لي علاش جاك عيسى ديوب ما يطلع يماركي براسك. كون طلع عيسى ديوب خوا تما كون راه مبابي ماركا جوج دقه واحده. لعبنا مع الكفار بصح خيو على ديزا. كي الاجنحة كي الدفاع كي الوسط كي كلهم مهاجمين. لعبنا مع 11 مبابي. برافو اللعابه، برافو المنتخب. والله انا ما مقلق بعدا، زعما باش نكونوا واضحين، برافو باش نكون راه لعبنا مع فرقه. برافو لكم اللعابه، والله كل مرة كتخليونا نزيدو نحلموا والحلم غادي وكيكبر. شكرا لكم على هذه المشاركة المشرفه. ديما مغرب. شكرا للجماهير المغربية اللي انتقلت للميريكان، شكرا للجماهير ديال الميريكان تا هما على الرقي ديالهم. هذا الشيء اللي كاين. ايوا الانسان يرجع لخدمته، هذه هي الكره. الكره مجرد لعبه، الانسان كيساليها ملي كتسالي يرجع. عندي انا شي سكيتشات خصني نكتبهم، عندي وجده بعد غدا، عندي واحد الدور سينمائي باقي ما حافظوش. ايوا هادشي اللي كاين. ولكن راه تسنينا عيسى ديوب يطلع يماركي بالراس. تبارك الله عليكم. شوف، بغض النظر على خرجنا من البطولة وهذا، ولكن هذه البطولة هذه c'était une confirmation حنا هما الواعرين في l'Afrique، الواعرين في العالم العربي، وال niveau ديالنا بحالنا بحال l'Europe، ويمكن احسن من شي فراقي اللي مكلاسين parmi ال10 الاولين. حاجة واحدة اخرى، هذه c'était une confirmation كل المغرب ولا une nation de foot، ماشي الضحك. mais انا متاكد بين المرة الجاية ان شاء الله la coupe تبقى في المغرب. خلينا متفائلين وبركة من دوك ال commentaires وصافي، اللي وقع وقع. راه الناس راه staff خدام، يعرف كيفاش غادي يجمع الاوراق ديالو، كيفاش غادي حساباتو، كيفاش يخط الامور ديالو، لا داك التذمر الخاوي. وديما مغرب. اذا كتسناوني نهضر على المباراة فانا عندي كلام واحد: الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. مدرب عالمي، لاعبين عالميين جدا. شكرا محمد وهبي على كل اللحظات اللي تقاسمنا معك في هذا المونديال. شكرا للاعبين، بالضبط بونو. بعض اللاعبين داروا اخطاء فردية كارثية خلتنا نستقبلوا هدفين. بكل صراحة الشوط الاول كان دفاعي بامتياز، كان املنا انه الشوط الثاني يتغير، نوليو كنهجموا شويه، لكن بقينا بنفس ال rythme. هادشي خلاهم يماركيو علينا هدفين، ولكن هادشي ماشي ضروري انه يكون سبب، لانه فرنسا منتخب قوي شرس هجوميا، استغل الاخطاء الفردية اللي درنا وسجل بها هدفين. فنحن كمنتخب مغربي ولا كمشجعين مغربيين بغينا نشوفوا المغرب في نهائي كاس العالم وناخذ كاس العالم، صحيح، لكن كنعرفوا نفوزوا وكنعرفوا تنخسروا. فهادشي بالنسبة لنا خصو يكون دروس نتعلموا منها من اجل البطولة الجايه، كانت افريقية ولا كانت عالمية. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. واش حتى نتوما باقي ما متيقينش هادشي؟ يا ربي نكون كنحلم، نكون كنكمل الحلم هاد البارح باش كنت كنحلم مبابي. يا ربي والله ما تيقت. شنو كنا كنديرو في حياتنا العاديه؟ راه نسيت، انا نسيت شنو كنت كندير. اليوم غنهضر كمتفرج، كواحد شاف تبارك الله ال parcours اللي دار المنتخب الوطني المغربي اللي كنفتخروا به، ووصلنا حتى لهذا الماتش هذا اللي كنا كنتسناوه، وكنتسناو اداء قتالي من المنتخب الوطني المغربي. كنشوف الدراري ما كاينينش. انا بالنسبة لي المنتخب ما جاش، جا غير بونو. الدراري فين كانوا اليوم؟ الله اعلم. علامات استفهام كبيرة اليوم، والاكيد انكم بزاف طرحتوا هاد علامات الاستفهام. علاش؟ شكرا ياسين بونو، وشكرا للمنتخب الوطني المغربي اللي دار parcours كبير، ولكن اليوم ما كانش للاسف. هذا راه خرج على العقل. هذا تقول لي انا بونو ولا ما بونو؟ اشنو بونو كاع شد بيلانتي ما شدوش السي مبابي هو اللي ضربوا لي في يدو عزهر. هذيك تقولش لي انايا اش بونو ولا نعرفوا انا قول ديت ديال المعقول يخرج يدافع. يلعب في la défense. علاش مخلي هذاك ديمبيلي جاي كيجري حتى ضرب هذاك البيت بحال هكاك؟ الدراري عياو، يخرج يعاون، يلعب حتى هو في la défense. الدراري من la défense صافي، ديمبيلي دار فيهم اللي بغا، ولكن الدراري عجبوني انايا. عرفتي فرنسا ما شداش الكره والو، دوروهم. عرفتي شحال من مرة ضربوا الدراري ديالنا؟ عرفتي شحال من acte؟ اش غنقول لك، les assists كي دايرين والدماغات. الجول ديال فرنسا، اش غنقول لك، تمحن تمحن، الله يتتمحن. برافو الدراري، ما عندي ما نقول. حكيمي القائد ديال المنتخب المغربي، ملي سالا partido اش كيعمل؟ شو حكيمي اش كيعمل؟ حنا مطعونين مفقوسين اللي كنتفرجوا غير في قهوة واتاي وكذا وكان. شو حكيمي اللي قائد المنتخب المغربي، هاد اللقطة هادي شفتوها مع صلاح ولا مع شي واحد؟ بلا ديك الهبلة كيلعب معاهم، كيعرفوهم. الله يعاون، هذا منتخب وهذا كاس العالم. اشني هاد التباريش اخي حكيم؟ اقسم بالله العلي العظيم لا كرهتونا في شي حاجة اسمها كوره. والله الا انا عجباني هاد سرعة التخطي اللي ولات عندنا، وحق الله صافي c'est easy، دازت، السلام عليكم. ولكن شوف، من هذا المنبر شكرا للعابه ديالنا على الماتشات اللي سبقوا، على الفرحة اللي فرحونا، على بزاف الحوايج زعما حسيناهم معاهم زوينين. دازت تجربه زوينة ديال كاس العالم، الحمد لله. دابا اللي عنده شي شغل يمشي يقضي، اللي عنده شي حاجة يمشي يرجع ليها، والله يعاون، والعزيز على ميمتو عمرو ما يتخص. السلام عليكم. المؤمنين، المؤمنات، المحسنين، المحسنات، سمعوا سمعوا كلاكسون فرنسا اش داير. الله يا ربي وكون ما سحرتش ليهم، سحرنا ليهم، والتيبيخه والحجابات والسرورات على مبابي، وتقول وفين رحيمي وفين حكيمي وفين أوناحي؟ يا ربي الله دي ضحكتي. وفينك يا ابو عدي؟ فينك؟ وفينك يا وهبي؟ فينك؟ ضحكتي فيا الفرنسيس. كنتي خايف من التحكيم، التحكيم كان fair. كنتي خايف من فرنسا، دارت l'affaire. واو، خليوني غنغوت. ومهم تيكون ما بونو كون خسرنا ب 17 ونص. الله يا ربي الله، وكانت تسوى قدام الفرنسيس وانا عندهم. وبو عدي فينا؟ وابو عدي، ابو عدي هذا اللي لعب اليوم، بو عدي بن عالة تيجي بلا الصباط، ما كاينش بو عدي العيناوي تا ولد ارازي. ولما نعاودها درك، ويلي ويلي ويلي، وهبي، وا ولد الوهبي، تا فينك يا ولد وهبي؟ فينك؟ تاش من tactique واش من pratique. بدون اي عاطفه، فرنسا منتخب قوي، فرنسا منتخب متكامل. فرنسا مني بداو وما عطينا اللعب وما باغيين يماركيو، effectivement ماركيو. بونو دار اللي عليه ودار اكثر من اللي عليه، وكون ما كانش ياسين بونو كون خسرنا خسارة غتبقى للتاريخ، كون خسرنا بشي خمسة ولا سته. ولكن شكرا بزاف ياسين بونو. امام هذا المنتخب بالضبط ما كتبقاش واحد القتالية اللي كنشوفوا عليها المنتخب طيلة المباريات الاولى. امام فرنسا بالضبط ما كتبقاش القتاليه، كنترونوا وكاينه شي حاجة psychique لاعبين لينا عليها، ما عرفتش شنو هي. بزاف ديال اللعابه كانوا out. اليوم ابو عدي خويا تعديتي علينا، ما فهمت فيك والو. دياز نائم، غائب، غير موجود. القتالية ديال المزراوي ما شفناهاش اليوم. أوناحي الوحيد اللي كيقدر يدريبلي لك واللي كيقدر يخلق الفريق بالمهارات ديالو الفرديه. الاخرين حتى شي واحد فيهم ما كيقدر يدير هذه العملية هذه. ما طالبين الدخول ديالو من الاول titulaire، je suis désolé وهبي، mais non. رحيمي دخل حتى الاخر، ما عنده ما يدير. نسينا الكعبي اللي كان في ال banc de touche، مهاجم تقليدي صريح، نسيناه. كان خصنا واحد يدير لنا ال finition اللي marquer من مورا ما تبليسا السيباري. خويا ديوب، البيت اللي مباركة مبابي، اخويا خليتي لي المساحه، اخويا مساحة كبيرة جدا. وانا بعطيكم رايي وانتم اعطوني رايكم. انا استغربت انه يعني حسيت المباراة جدا كانت سهلة على فرنسا، شاتوا يمكن 15 مرة ولا اكثر على الجول، المغرب فرصة واحدة على الجول. والمغرب مش فريق بسيط، المغرب فريق عالمي، بس لعبوا كأنه فريق مش عالمي. انا استغربت ان التشكيلة ما كان فيها ولا رحيمي، ادري صايبري متعور، ولكن على الاقل رحيمي. انت يوم تبدا بتشكيله ما فيها مهاجم واحد، انت ياس تقول حق فرنسا نحن بس بندافع، وياس تدافع ضد فريق يمكن افضل خط هجوم في البطوله، هالفريق عادي يفوز في البطوله. فلازم تجرب، ان شاء الله تخسر 4-0، بس جرب يا اخي، جرب جرب، هاجم شو بس خوفهم. ف يعني ضايقت ان حسيت ما حتى خوفوا فرنسا. فرنسا الحارس يعني يمكن حتى ما عرق. ولكن نبقى ونقول شكرا لبونو وناحي، اليوم لعبوا وايد زين، الفريق كله يعني انه وصلوا لهالمرحله. بس محزن انه ما خوفوهم على الاقل يعني. بس شو نسوي؟ حسيت التبديلات جاية وايد متاخر. يا ريت على الاقل من الشوط الاول انتهى 0-0، خلاص انت تعرف ان انت الحمد لله وصلت 0-0، خلاص ما تحتاج تنتظر ل 60 70 دقيقة عشان تغير. قل الحمد لله يلا الحين بدل، غير التشكيل عشان نجينا الشوط الاول، بونو اللي انقذكم. المهم نقول شكرا، وان شاء الله الجاية افضل. اعطوني رايكم. ايوب بوعدي خويا كان عندهم الحق، واسمح لي مع كامل احتراماتي، بلاصتك ما كايناش في فرنسا، والله ما كاينه في فرنسا، بالله بلاصتك معانا وغتكبر معانا وغتولي نجم كبير وانت اللي غتحكم ان شاء الله في 2030، ولكن حاليا والله ما كاينه بلاصتك في فرنسا اخويا مع كامل احتراماتي. وقدر الله ما شاء فعل، وما كاين لاش نكعا وما كاين لاش يبقى فينا الحال، حيت خيرهم سابق. فرحونا في قطر، فرحونا دابا عاوتاني في ال demi-finale، في ربع النهائي. اش بغيتي؟ واش من physique واش من chimique. الرحلة ديال المنتخب الوطني المغربي في كاس العالم تسالات، الحمد لله خرجنا من دور الربع. ما غاديش نسميوها في l'arbitrage نظرية المؤامرة ديك التخربيق، لا، هذه game فيها رابح وخاسر. peut-être اليوم ما جيناش مزيان، فرنسا كانت احسن منا واستاهلت انها تربح، ربحات بجوج ديال البيوتا. اهم حاجة في هذا الشيء هذا ديما مغرب، واللي جاي ان شاء الله يكون احسن. والسلام عليكم. انا اش غادي نقول لكم؟ انا غنهضر بحرقه، انا غنهضر بحرقه، هو انه ما عندي حتى حرقه، عندي حرقه المعدة هاد الساعة. حنا انا بعدا نهضر على راسي، بعد كاس افريقيا ما بقات كتاثر فيا حتى حاجة، عادي كيستاهلوا فرنسا انهم ربحوا حيت لعبوا زوين. المنتخب المغربي كان ناقص، عادي. حنا ماشي من شوفوا هذه هي العقلية دابا تاع الجمهور المغربي كيفاش ولات، ما غنقولوش الفار، ما غنقولوش الحكم، لا، كانوا ناقصين، on assume. بونو هو نقطة الضوء الوحيدة في 11 لاعب، هادشي اللي نقدر نقول. فخورين بهم، لهادشي اللي تيوصلوا ليه الانجازات step by step. منتخبات كبيرة وراه تتخرج من الادوار الاقصائية وما كتاهلش كاع لكاس العالم، وعادي. شوف فيا، ما يبقاش فيك الحال خسرنا، ما يبقاش فيك الحال خسرنا. تشجعوا شوية ونوضوا دوشوا وبدلوا الجو ووقفوا قدام المراية وقولوا واك واك اضربونا عباد الله. زين بحال الماتش مبيوع وبونو ما فراسوش. بغيت نقول برافو بزاف، ما عرفت لمن، ولكن المهم برافو. هاد الحاجة والله الا تهنيتو، بركة بديك الخلعة، راه بقاو تنزيدو خلعه على خلعه، راه صافي، راه بومزوي راه قرب يخرج يشنق علينا من هنا، يقبضك من هنا ويقول لك مال جدك هجتين. بارك صافي، الله يجعل البركة. والدينا تا هما راه بزاف تزادوا معنا في هاد الكره، تا هما راه ما حيتنا نتخلعوا على المنتخب ولا نتخلعوا عليهم هما، لا توقع لهم شي حاجة ولا خلعتنا حنا، راه نايضه خلع. بركة صافي، الله يجعل البركة. ودوك الجيران ودوك اللي بيبداو ينوضوا علينا تا هما من لهيها وداك الشيء وكذا، دابا يزكاو ويرتاحوا. حنا متكفلين براسنا، حنا تنطلعوا على راسنا احسن من داك الشيء اللي بيت تقول. ايوا واحد شوية تبداو تشوف، الحمد لله ونشكره. وبرافو، برافو بزاف. صافي صحاب بنادم مقلقين ولا شي حاجة، والله ما كاين شي قلق، صافي صافي، والله الا كلشي ناشط. برافو رجال، ما كرهناش، بغينا الغلب الله ما كتبش. مرة أخرى برافو رجال، تبارك الله عليكم، وديما مغرب راسكم مرفوع للفوق، ديما مغرب، وعاش الملك وعاش المغرب، تحية لكم، تبارك الله عليكم، برافو رجال. الحباب، message ديالي اليوم موجه للناس اللي ما كتفهمش كورة، يعني الناس اللي كتبع كورة غير في المنتخب مثلا في كاس العالم ولا في شي بطوله قارية ولا شي حاجة. المنتخب ديالنا الحباب كنلعب اليوم مع واحد المنتخب اللي هو كبير بزاف كمجموعة، كافراد، ك tactique، ك technique، ك côté physique، اللي بان بزاف الفرق، لانه هو اللي كنا طامعين فيه في المنتخب ديالنا. صدقنا حتى physique ما كناش واجدين مزيان، عندنا بعض الغيابات اللي اثروا لنا على المردود ديالنا في الكره مزيان. تبارك الله، هذا خوتي هو الجهد. راه كيما كنقولوا هذا هو الجهد تبارك الله. ما تذبحوش هاد الوليدات، حنا فرحانين بهم تبارك الله عليهم. صافي الله يجعل شي بركة. خسرنا مع فرنسا، غلبونا بالكرة الصراحة، هي هذه ما لعبناش ديما، لعبوا احسن منا، يستاهلوا يغلبوا، ما عندنا ما نعملوا، ناقصنا نبقاو راسنا مرفوع. وصلنا الربع النهائي وعندنا فرقه كبيرة وعندنا مشروع كروي كبير ان شاء الله. ان شاء الله في مونديال 2030 ان شاء الله نحلموا، نبقاو حالمين ان شاء الله. يعطى الله هو هذا، ما عندنا ما نعملوا. hard luck، bravo الدراري، تقاتلتو. Coupe du monde ماشي سهله، كانوا عندنا اللعابه ناقصين physiquement، كانوا عندنا اللعابه مضروبين، كانوا عندنا اللعابه عندهم الصفار. فرنسا احسن منا الصراحة هي هذه، ما عندنا ما نعملو. كان عندنا امل ولكن ما كملتش، خصنا يبقى راسنا مرفوع ان شاء الله.